السلام عليكم حبوبات الوفيات، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. اليوم نشوفوا تحدي الطعام ولا الكسكس المغاربي. يعني اليوم انا درت لكم كسكس جزائري، انا ذوقت الكسكس المغربي التونسي الجزائري ومازال الليبي. ان شاء الله في الايام المقبلة نزوروا ليبيا وندوقوا الكسكس تاعها. يعني بكل صراحة الكسكس الجزائري هو رقم واحد في العالم وما يضاهي حتى كسكس. شوفوا كيفاش الطريقة احنا كيفاش نديروه. كيما راكي تشوفي الشكل تاعو رائع. هنا حضرنا اللحم تاعنا، انا درت لحم الرقبة بما ان في فترة عيد، لحم الرقبة، حميصه، خضرة، حبه بصله كبيرة، والتوابل اللي فيها فلفل كحل، راس الحانوت والملح bien sûr. حطينا اللحم تاعنا، درنا حبه بصله كبيرة باش تجي المرقه تاعنا عقده، درنا التوابل كما قلنا فلفل كحل، راس الحانوت وملح درناهم. وهنا درت انا ملعقة فقط تاع زيت لانه اللحم تاعي يعني ميدم، ما حبيتش نكثر. هنا نحطوا القدرة تاعنا تتقلى، نديروا لها مغرف طماطم مصبره وشوية هريسه. انا درت هنا انا في دارنا يعني ناس قليعه وناس العاصمة ما يديروش الطماطم، يعني يديروه مرقه بيضاء. انا ناسي يعني وزوج تاعي ياكلها حمراء، alors تعودت نديرها حمراء والذوق تاعها يجي هايل كذلك، يعني ما يختلفش. هنا الكسكس انا استعملت كسكس ماما، اضفت له شوية تاع زيت ندخلها فيه bien كيما راكي تشوفي، باش كي نغسلو الكسكس تاعنا ما يفسدش، يعني ما يتعجنش. هنا تغسليه كيما تحبي. شوفي هنا راني فيضت له الماء، يعني فاض عليه الماء، وتغسليه كيما تحبي ما يتعجنلكش. كسكس ماما رائع، تصفية في كسكاس، تحطيه يصفى كيما راكي تشوفي، يشرب الماء ديالو مليح، ونحطوه يعني في القدرة تاعنا يفور فوق ديك الخضرة اللي كانت تطيب. انا كما قلت لكم انا ذوقت الكسكس يعني المغربي، وذوقته عند واحد الاخت مغربية كانت عايشه في الجزائر، رحنا عندها ضياف دارته لنا، يعني تقريبا ما يختلفش على الجزائري، يعني بكل صراحة. كذلك الطياب المغربي رائع يعني للامانة، يعني رحبت بينا الله يرحمها، هي توفات ويجعل مثواها الجنة. هنا كما راكي تشوفي فورناه التفويره تاعنا الاولى، حطيناه دركا ونجو نشربوه بالماء والملح. هنايا استعملت ريتلاما في كيلو تاع كسكس، ريتلاما في كيلو كسكس كيما راكي تشوفي معايا. شربناه وخليناه يشرب مليح مليح باش نعاودوا له التفويره الثانية. كذلك كما قلت لكم الكسكس التونسي يعني بكل صراحة ما عجبنيش، لاني انا لكن للامانة ذوقته في مطعم ماشي في بيت ولا، يعني ما عجبنيش كثيرا. يعني كما قلت لكم الكسكس الجزائري رقم واحد بدون منازع. هنا كما راكي تشوفي المرقه تاعنا وجدت وجات مليحة، جات خاثره. اللمسة الاخيرة اللي ما صورتنيش بنتي، درت لها حبه فلفل حار كما راكي تشوفي، وشوية تاع زعتر من الفوق، وسنينه ثوم. ها هو الشكل تاعو في الاخير، سقيناه، تاكلوه بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. واش نقول لكم؟ نقول لكم يعطيكم الصحة وميرسي على les commentaires تاعكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.